بالمصريه كتقال لهم عيال سي، زعما عيال بتاع نيت، فهمتي؟ عيال بتاع نيت كيبقاو مقابلين النهار كامل النت وكذا وهادي ما كيساليوش. وانا متنتن وحاضيني، فهمتي؟ انا كذا ما غنبقى معاهم النهار كامل، والله ما كنخطف معاهم مايتشات وكنمشي لل serveur ديالي الاخر. نشوفوا داك حمريطه لا جاب شي سلعه جديدة. فينا؟ هو اللي جامع القوة دي، هو اللي عنده بزاف. بلاتي فينا هو؟ ويا ادم، الو. دابا حنا في ال room ديالو، شنو غندير؟ فاروق شنو هو داير في ال room ديالو؟ لا شي واحد النفس أمارة بالسوء ولا شي. بسم الله. دابا لو كيصوني هذا شباغي. لا حول ولا قوة إلا بالله يا رب. السلام عليكم. السلام، كي داير؟ بخير. قبلك ال manager ديالي قال لي كيتفرج فيك، صونيت لك ما جاوبتيش. ياك نتوما بعدا مزيان؟ الحمد لله، حمد ربي ونشكرو، بيس اليس. كيف غادي مع الوقت؟ الحمد لله، كيف ما غادي كلشي، كيف ما غادي انت، كيف ما غادي انا، كيف ما غادي اي واحد. اتصلتي بيا لقيت ال appel ديالك. d'accord، راه كان معايا ال manager ديالي قال لي صوني عليه، قلت له انا غنصوني عليه، جابو هذاك ما جاوبش، راه حتى هي هو هذاك. الله يحفظك، صافي ياك ما كاين حتى حاجة اخرى، هادشي اللي كاين. لا غير هادشي اللي كاين، ما كاين حتى شي حاجة اخرى. مادام كي دايرة في الطاليان، كي غادا الامور تما؟ ودابا سولني على راسي، علاش كتسولني على المدام؟ واش انا سولتك على شي حاجة كتخصك؟ اللي كيخصني كيخصك وكيخص كلشي. المدام راه جزء لا لا كيخصك انت. اسمح لي اخويا، انا ما بقيتش غنجبد لك هادشي، كنبغيو نديرو معاك الصواب اخويا نزار، وانت مشخوش بوحدك كتسحبنا ما عاد شنو، وحنا جبتي لي مشاكل مع المدام اصاحبي. كيقولوا الياس كيسولك على المدام، كيسولك على المدام، ولاو عندي الكرون في هاد الساعة هادي. ما كانوش عندك شحال هادي الايامات ندى حاسي وداكشي؟ لا ديك الساعة غلط، كانت كسيده وقعات، كانت contrat وسالينا. يلا سير الله يسامحك. الله يكبر بك. ياك حقا ياك ما يلا سير عندك تكون لحتي شي vlog ولا شي في شي live قلتي لي باغي نتحداه ولا شي حاجة؟ لا علاش غنتحداك انا؟ بالعكس شي نهار ما نكونش انا، حيت انا دابا كندوي معاك طلع حتى في شي live تقول لهم باغي نجي نتحداه، ولا تقول لهم ديك هذا ولا هذا. واش باغي؟ واش انت كترينا الياس باش نتحداك؟ والله يديك اخي انا كنصرفق. ايوا راه كتصرفق، راه كلشي كيصرفق، راه الخضاره وكيعرفوا يصرفقوا. تصرفيق ديال رجال الامن ديال مصر دوك الطاغين، غنصرفق امك بادي وغنعاودك بادي. وعلى انت مصر، انت راك مغربي، اي واحد يقدر يصرفق، راه موالين النعناع وكيعرفوا يصرفقوا. انا كندوي لك على ال boxe والدروات، راه التصرفيق بحال ما ديال التصرفيق، حيت قالوا لي لا التصرفيق بوحدو طلعتي في شي الكروشي بوحدو. اسمعني راه غادي غنشنق على امك انا تغيب، انا ما نوصلش معاك كاع التصرفيق. اسمعني انا كتهضر، انا ماشي كنقول لك غنشنق عليك غنفعل ليك، حقاش هادشي اللي كاين اصلا. غير باش نفهمك. جاو شي ناس ياك ما في الدار ديال الوالدة بعدا، مالها زعما ياك ما في دار الوالدين وكنغوت لا يعودوا يسحبونا مخاصمين ولا شي حاجة؟ لا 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 لا، الوالدين ما كاينينش، كاين غير بوحديت الساعة. المهم بعدا باش ما يدخلوش الوالدين في هادشي. قلت لك اخويا نزار، جا عندي واحد الدري قصيور خدام معايا، قال لي انا نزار في واحد ال live في انستغرام، قال لي انا غنتحداه وهادي وندير ليه وندير ليه. انا acceptيت ال message ووصلته لك دابا، قلت لك ياك ما سؤال ما كاين لاش تضاربوا. السؤال خاصو الجواب، الجواب هو ما كايناش هاد الهضرة هادي. يا الله سير اخويا نزار، شكرا واسمح لي بزاف. مسامح لك دنيا واخره. غادي تشد دابا غتقطع ال live، شنو غدير؟ غتفرج شي فيلم ياك؟ ما ندير. غتمشي للقهوة؟ وراه بالعكس طلعت انا والبورقادي وشكرناك وقلنا علاش الكليب ما طلعش لك ال tendance وهكذا. كان خاصو يطلع الخير، كان خاصو يطلع الكليب. نعم الكليب كان خاصو يطلع. انا هضرت، انا درت live هضرت قلت علاش الكليب ما طلعش لل tendance رغم انه طلع اكثر من الروابا. راه هادو وصلوا لك الهضرة، وصلوها لك مقلوبة. ولا دير القحبه هادو، ولا دير القحبه. ولا دير الكلب البشر خايب والله الا ولا دير القحبه منهم ما كان هادو. شو مسكين انت طلعتي شكرتيني انت والدري مسكين سيمو، وهما رجعوني انايا دابا. حتى شي واحد ما رجعوك، لا بالعكس كاملين تعاطفوا معاك. حنا خلينا الناس يتعاطفوا معاك. ضربوك ولاد خميسات، حتى انا راه ماشي تعاطفوا معايا، انا ضربوني ولاد خميسات. اسمعني اخويا الملولي، اسمعني اخويا نزار، انا نزار راك باينة فيك بلي الملولي منكري منه. كيفاش منكري منه؟ وليت كيبان لك الملولي. واحد النقطة واخا ما كانش خاصنا ندخلوا معاه، ولكن وسط الحديث فهمتي ما بين المغرب والعشاء غنقولها لك وخليها في ودنك. شي قبل هادشي اخويا نزار السبيطي، قبل هادشي ديال انا دابا، واخا انا دابا راه والو، راه بانطوفه وكندور في جديدة راه ما كاين والو، فهمتي باش تخوي راسك. كنت مصاحب مع واحد الدريه في المعارف عندها 4 المكازات و6 البارطمات وجوج جيبات و3 الرونج روفرات. شوف سرعة البرق اللي قلتها لك باش تعرف. ما راكش عارف شنو عندها. لا وانا مزوج بمراتي وما عرفتش شنو عندها، حيت ماشي راجل. هضره خيالي، حيت ماشي راجل. لا حقاش ماشي طماع، ما كنسولش شي حاجة ما كتعنيني. ماشي بس حيت ماشي راجل، خاصك المراة تعرف اش عندها، ماشي هي حتى لا الا عرفت شنو عندها يعني طمع فيها. وخاصك تعرف اش عندها اصلا، ما عندها ما تكون عندها شي بارتما تكون تمشي ليها ولا شي حاجة، خاص الاملاك ديالها كلها تفيريفا عندك. اسمعني خنكمل لك انا. لا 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 ما كايناش هاد الهضرة هادي، ما عندناش في التقاليد ديالنا. ما كايناش غير عندك في مخك. فلوسي فلوسي. خاصك تعرف اش عند مرتك، وشي نهار تزيد وتخليك، وشي نهار ترضى انت مرتك تشد تشري. وراهي مشات وخلاتني ومن بعد. خويا نزار، المراة ملي كتزوج بها راه ماشي مصاحب معاها، راه على سنة الله ورسوله، راه خلي ال social media، راه خاصك تعرف اش عندها، وخاصكم تبركوا à table. النهار الاول يموت السبع القحبه امو ماشي المش. وفهمني يا نزار راك خويا، واسمح لي على تخسر الهضرة. فهمت عادي عادي. كنت مصاحب مع واحد الدريه في الاواخر ديال 2014، ماشي هو هذا الياس ديال ذاك الوقت، الياس خر، الياس اللي كان كيدير الكاسكيطه والطربوش ديال شوف تي في. لا قبل رجع رجع رجع. ما تعقلش انا نزار تكون انت كنتي كتقرا ديك الساعة في la fac، كتكون كنتي معاود بزاف. انا ديك الساعة كنت كنلعب كره في. انا ما وصلتش la fac، خرجت من التاسعة. ايوا كيكلاشي كرب كرب. غتكون ديك الساعة كنتي خارج من القراية وكدور البرد في اكادير وتا كدور ولا garçon في شي قهوة تما. انا في 2014 كنت بارد الكتاف. انا كنت كنلعب ماشي بارد الكتاف، كنخدم شي خدمة في ال niveau ديالي، وانا ما لقاوش لك خدمة. ماشي ما لقاوش لي خدمة، انا اللي ما بغيتش نقلب على خدمة. فاش مثلا انت دابا غتخدم انيس؟ انا خدمت شحال غيعطوني 2 ريال، انا الحمد لله كنصور اكثر منها قبل ما نتشهر، قبل هذا بخير وعلى خير. شي sécurité حدا شي بنكه ولا راه صافي ما غيعطيوكش. كمل كمل. قلت لك كنت مصاحب مع الدريه، يلاه هبطت انا وياها نديروها الكوتي، موقفه هي الجيب ديالها، جاي هو بواحد الطوموبيل كحلة بحال الكليو كي كلاكسوني. انا واقف كنكمي، كنت ديك الساعة يا ربي تعفوا عليا ما كنبغيوش نهضروا، كنت كنكمي واقف معاها حدا ال volant، كندوي معاها كنقول لها صافي انا غنشد طاكسي غنمشي للدار عند جداتي نشوف الناس وغنجي، وتايا طيط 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 طيط. هذا هشام اللي صاحبك. تلفت لي قلت لي خويا واش القضية داخل فيها الملولي؟ هاد القلاوه راسو داير بحال شي واحد فيه ال cancer وغيموت غدا. واخويا نزار كندوي لك على الملولي، هذه قصتي مع الملولي في 2014. هي تقول بيناتكم حسابات قبل وقبل وقبل. حتى داكشي ديال المافيا نتلاقى معاك في قهوة نسلم عليك ما كاين والو، هذاك الشيء داز اصاحبي. الا بغيتي شي حاجة جديدة نديروها، فهمني اخويا نزار. واقف انا والدريه حنا ايه بصح الغلط فينا، قاطعين الطريق، الطوموبيل عندها عريضة تجيب، وهو طيط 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 خرج راسو، هو كيتحب راسو الملولي، انا ما كنتش كنعرفو. قال لي حيد. قال لي يا صاحبي حتى دريه طوموبيله وتا يا صاحبي، قال لي مالك بغى يدخل السوشيال ميديا في الحياة الواقعيه، واش فهمتي؟ وديك الساعة انا راه ما كاين والو. قلت لي نعم اخويا، قلت ليه هبط هبط بعدا من الطوموبيل ونهضروا معاه. هبط عندي وباش تعرفني ما كنكذبش عليك، فيا ما نقول لك شديت. هشام هبط من الطوموبيل، خليك في هذه النقطة هذه. الملولي هبط من الطوموبيل. علاش ما كيهبطش؟ حيت كيخاف، هادشي كبير قبل ما يولي. على حسب المعرفة ديالي عنده راه ما يهبطش. وغير كمل. راه هبط سكارفيكس، راه انا قلت لك هبط، ماشي انت قلتي لي هبط ولا ال manager ديالك، راه انا قلت لك اهبط يا داك ولد القحبه من الطوموبيل ولا نمشي ندكدك امك فيها. انا عارف هشام ما غيهبط، فهمني يا صاحبي. راه المعرفة ديالك ماشي المعرفة ديالي يا صاحبي. دابا راه حكيمي معرفته مبابي ماشي معرفتي انا مبابي، وافهمها صاحبي ووجه البلغه، افهمني فين كندوي معاك. راه شخصية اخرى قالت ليه هبط، ماشي شخصيتك، فهمتيها ولا نزيد نبسط؟ ولا حقاش ديك الشخصية قالت لي هبط، انا عارف هشام ما غيهبطش، فهمني يا صاحبي. القلاوي راه تقول لي بغيتك في جنبي وقف في جنبك. اسمعني يا نزار، اسمعني، هبط عندي باش تعرفني ما كنكذبش عليك، فيا ما نقولكش ناقش عليه، درت ليه ضربته ضربه وحده هنا طاح، démarra الدريه الطوموبيل ركبت مشينا، اول مرة واخر مرة. فيا ما نبقى نقول لك درت ليه ولكن انا لا، مع وقف حدايا حيت لا قرب حداك، حيت لا قرب. ها شنو هي الحاجة اللي تخليني نسيقك؟ انا في 1000 شاهد، التاريخ يكتب عليا هادشي وما يكتبش عليا التاريخ. انا كنت التاريخ ما شفتوش انا بعيني، التاريخ من الاختراع ديالك انت ما شتيش حيت ودي القحبه، ما عرفتي ما تقول وما شتيش حيت ودي القحبه، حيت كون كنتي واعي وكتفهم غتشوف، وانت ما شتيش اش غندير لك؟ ولا حتى واعي انا كنجاوبك، كون كنت مكلخ كنت سيقت، فهمني يا صاحبي. كتشرب الدواء ديال الهب الواعي، واعي يا صاحبي. وسير اخويا، سير اخويا، غنوصل معاك حتى للمحكمة ديال مكناس، حيت déclarer في مكناس، عنده واحد المحامي من العائلة ديالو في مكناس كيمشي déclarer، فهمتي، في مكناس، غيولي غادي بيا حتى لمكناس. هي راه ما كاين والو، الوالدين يتكرفصوا، والله ما خلي هاد القلاوي يمشي، راه بحال اللي جاني فيه السرطان، ما شكيت عليكم، راه جاني بحال اللي مريض هاد القلاوي هذا، تفو على وجه العظم. قلبي يا الزلمة قولي لي غير كلمة. هاد السناك ديال صاحبي، وماشي مشيت درت لي اشارة ولا شي حاجة. صاحبي المهدي وصاحبي الحاج دار واحد المحل ديال كافيار كاين حدا موريني، ماشي اشهار ولا شي حاجة. صاحبك دار محل، مشيتي ديتي عنده بلا اشهار بلا sponsor بلا حتى حاجة. صاحبي حل المحل، راه ماشي كوبنهاغن ولا بويزيكا ولا غادي ندير اشهار. السيد صاحبي ما عرفك، نعرفو قبل هادشي، الحاج كنعرفو قبل هادشي، مهدي تا هو شهيبه كنعرفو قبل هادشي، ماشي بنادم شافني بدا يقول لك اشهار وكذا، وانا رشوني راه يلا فايق لابس بانطوفه، كون كان اشهار غنمشي لابس بانطوفه وسروال ديال النعاس. هذا صديق ديالي دار محل ديالو، عرض عليا تغديت عنده صافي سالينا، خوا المحل مسكين كله من الناس، وخلى لينا طابله وبركنا تغدينا، هضرنا ذاكرنا وجيت في حالاتي. المحل ديال الكافيار راه كاين حدا موريني، فيه شي ماكله زوينة، وراه الحاج هذا راه الله يعمرها دار. مش بحاول اذيكي. هذا صحيبي، هذا شهيبه تا هو قبال هادشي، صاحبي هذا تا هو قبال هادشي. كلامه كده خويا والله ما كنقدر نركز، ما كنقدر او كنقرا ولكن ما كنقدرش نركز. هذا ياسين الدراري، هاد السيد manager، هو اللي شاد تقريبا النص في ال influenceurs ديال المغاربة. هذا ياسين شاد النص وال business وكذا، وراه الشركة ديالو عنده في المحمدية، وكيعرف اللعابه وكيعرف كذا. وياسين هذا ياسين جا عندي ديك النهار صداع وكذا، شي السيد تبارك الله بحال السيمو لايف بحال قلبي يا الزلمة. الحاج هذا مول القهوة ديال الكافيار، مول ال resto ديال الكافيار. قولي لي هذه اكرام دغتي كدير التخربيق هذا ديال كدوز دراري story. طوطو اش كيعاود؟ طوطو كيسحبني بصح داوي معاه ياك؟ ناري طوطو ملبد على القلاوي. واش طوطو عمركم شفتو الدراري ستورياتو خاوية؟ بلا كذوب الدراري، وانتم قولوا لي دابا واش عمركم شفتوا story ديال طوطو خاوية حتى لورا ال clash؟ باش نجيكم من الاخر الشريف. وفاء شكون دابا كدير الكوتي؟ مش بحاول اذيكي، ده كان فاول تكتيكي. ايه حقا نسيت، بنادم قال لك ما مشيتيش لبن جدية، قال لك ديك التصويره Photoshop. بنادم قال لك ما مشيتيش لبن جدية اخويا الياس، قال لك ديك التصويره قال لك Photoshop. ماشي باش نساليو حنا. قباش هاد القلاوي لا صوب لاشين هاد حليو هذا، لا ما طالعش قلت لنا قباش واش طلع القلاوي كيريت سطاف. سطاف واعر والله حتى سطاف واعر.